اغنية مكملة بالنيه، مكملة بالنيه، هي اغنية مغربيه، كلمات ايوب اوزايد، الحان رضوان الديري، تلحين الحان رضوان الديري وتوزيع اشرف بن صفيه. voilà، واغنيه مغربية كتهضر عليا، كتجسد هناء صوتا وصوره، يعني صوره ككليب. هناء بين قطر ولبنان، voilà، بين قطر ولبنان، بحكم كم خدمتي صراحة كلها برا، ما يمكنليش نبقى aller-retour. التسجيل وكل شيء تيكون في لبنان، اللي هو الاعمال وال my manager اللي كنخدم انا وياه، ال music producer في لبنان. وكيف ما شفتوا في قطر كندير اعراس وهذا بزاف، so وليت مقيمة تما حاليا، ثم بين لبنان وما بين قطر. مغربية قبل كانت في حله، وحاليا يعني مواكبة التطور، يعني بحكم الجيل الجديد والموجه ديال يعني شنو باغيين يسمعوا. mais كاينين شي الوان انا كنحس راسي بعيدة عليهم صراحة بزاف بزاف، مستحيل انني ناديهم ولا نغنيهم. يعني كيجوني بزاف ديال العروضات، des trucs هكا، عرفتي، كنبدا كنسمع قلنا non، impossible، مستحيل مستحيل انني ندخل. OK، نواكبوا التطور، نحاولوا نعملوا شي حاجة اللي هي جديده، ولكن في ضمن المعقول انا بالنسبة لي. شنو هما الاصوات اللي دنيا بطمه، j'adore sa voix aussi. كاينين اصوات جميله، كاينه هند زيادي، كاين زينب اسامه، les générations ديال يعني البنات اللي دابا حاليا جديدات. Voilà، كاينين اصوات جميلة بصراحه، كاينين بزاف يعني اصوات زوينه، mais بالنسبة ليا le top اسماء المنور اكيد، ودنيا كاسوت كذلك. بالنسبة يقدر ياثر على هذاك الذكاء الاصطناعي، الله يستر وصافي منه. اقسم بالله كل مرة كتخرج شي حاجة كنحط يدي على قلبي وتنقول يا ربي حنا فين غاديين، ناري شنو باقي جاي، شنو باقي مخبيين لينا. ما يمكنش وليتي كتعطي، وليتي كديري كليب بالذكاء الاصطناعي، photoshoot بذكاء اصطناعي، لحن بذكاء اصطناعي. يعني وليت كنحس الناس ما عندهمش الوقت باش يشغلوا مخهم، ما بقيناش كنشغلوا مخنا لا حتى شي حاجه. so كارثة كارثه، مشكلة كبيرة. كنقول لهم طبعا اهم حاجة امنوا بريوسكم، تبعوا طموحاتكم والحوايج اللي حلمتوا بها ملي كنتوا صغار، ما تشوفوهاش حلم، نويوها وحققوها. امنوا براسكم، طوروا من حالكم، ما تخليو حتى حاجة توقف في طريقكم. ممكن انكم ماشي ممكن غادي تواجهكم بزاف ديال الصعوبات، ولكن عمركم ما تستسلموا، خليكم مكملين، امنوا براسكم وحاربوا لاخر نفس. ان شاء الله اكيد كاين، انا في طور تحضير اغاني جديدة، غادي تكون مع شخص لبناني سميتو نيكولا شبلي، هو صديق قديم من 2006، هو صديق وموزع موسيقي، هو musicien يعني موسيقي، وبنفس الوقت من عشاق صوت هناء واللي مآمنين بهناء depuis très longtemps. كان ديما كيقول لي هناء خلينا نحطوا يدينا في بعض ونخدموا، يعني نديروا بجوج، خلينا حنا نعملوا الاغاني ونديروا هذا. انا كنت ديما لا، عندي فكرة خصني شركة انتاج وهذا. الحق رجعت درت بحال كنقولوا، رجعت لهضرته، قلت له tu sais وقيلا جا وقتها. so ولينا كنديروا autoproduction دابا. ان شاء الله الاعمال اللي جاية غادي تكون انتاجنا بجوجنا، وغتكون بلهجة لبنانيه، هو لبناني، يعني غادي تكون بلهجات لبنانية ومصريه وخليجيه، وغيكون اغاني مغربية واحدة اخرى. يعني اكيد اغاني مغربية غادي تكون بالتعاون مع ملحنين ودراري مغاربه، يعني فهمتي. so غادي تكون مجموعة ديال الاغاني ومغربي مكملة بني، ماشي اخر اغنية مغربية غادي تكون نزلت مازال ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديما انا عائلتي كانت دائما من الناس من المشجعين الاوائل ليا، وهذا الشيء الحمد لله كنحمد ربي عليه، وكنفتخر بان عندي اهل كيقدروا الفن وكيامنوا بموهبه بنتهم. كيفاش خرجت من شركة من الاحتكار ديال شركات الانتاج؟ هو ان هو قرار، صافي قرار. ملي كتشوفي راسك انا لا انتمي لهاد البلاصة، يعني ما معطينيش فيها حقي، تتسحبي نفسك. طلبت انني بغيت نفكس العقد حبيا عن طريق اللي بغيتو، انا ماشية mais. كان هذا قراري و I think كان قرار صائب بدون شك. بلي هذه خصها سؤال مغربه. طقوسك في رمضان؟ طقوسي بحال كاع المغاربة طبعا، كنسهروا كاملين، ما كاين حتى حد كينعس بالليل، راك عارفه رمضان هو السهر. المهم كنجيبوا عبار خصهم يتسحر، غير انا ما كنتسحرش مثلا، ما كنتسحرش. دابا انا عندي مشكل، كنفطر سيري حتى الفطور ديال الغد ليه، وقيلا هذاك الصيام المتقطع هو اللي كندير والله. ما كنحملش ناكل بزاف اصلا في رمضان، راك عارفه رمضان يعني هو détox le corps، الناس فاهماه بالغلط. صحيح اننا كنوجدوا اللي بغيتي ما لذ وطاب، ولكن هو غلط صراحة. العين اللي كتاكل، راك عارفه كتاكلي جوج دغيمات وكتكحازي. بحالي بحال كاع الناس، كتعجبني الجمعة ديال العائله، كتعجبني l'ambiance، كتعجبني ريحه الروايح اللي في الزنقة ديال تحضيرات رمضان، l'atmosphère، l'ambiance اللي انا كنفتقد ليها في الدور. كلمة اخيرة لجمهوري كنقول لهم اول حاجة عواشر مبروكه، رمضان مبارك، وشكرا بزاف على دعمكم، شكرا على حبكم. تعطلت عليكم بزاف، طولت عليكم الغيبه، ولكن هاد المرة ما باقيش غادي نغيب بزاف. تسناوني في اعمال جديدة ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي تبسطكم، غادي تعجبكم، غتكون في المستوى.